السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ جيت نشارك معكم عراضه ديال الضياف اللي غادي ندير فيها اللحم. غادي نوريكم الطريقة ديال الطياب ان شاء الله. غادي نحتاج الملحه، عندي البزار جوج معالق صغار، عندي جوج معالق صغار ديال الخرقوم، عندي جوج معالق صغار ديال السكنجبير، عندي واحد المعلقة ونص ديال العطريه ديال اللحم، عندي جوج ضامات ديال الزعفران والملحه طبعا حسب الذوق. غادي نقول بسم الله وغادي نحطهم هنايا في الاناء اللي غادي ندغمر فيه اللحيمه. غادي نحك هاد الخرقوم، عندي واحد جوج معالق صغار ديال الثومه وجوج معالق صغار ديال القزبر معدنوس وواحد جوج معالق ديال السمن. غادي نديرهم هنا وغادي ناخذ شوية ديال الماء. غادي نضيف شوية ديال الماء اللي غادي نحتاج هنايا وغادي نخلط هكا مزيان وغادي ندغمر اللحيمات، نديرهم نشرملهم مزيان. غادي نقول بسم الله. غادي ناخذ الطنجره اللي غادي ندير فيها اللحم، ها هي. غادي ندير اللحيمه هكا بسم الله، نحط هنا وغادي ندير هنايا اللحم. غادي ندير اللحيمه هنا. نحط اللحيمه هنا. انا كنطيب لا الدجاج ولا اللحم بلا الماء حتى كيطيب ليا مزيان الدجاج واللحم وداكشي، وكتدغمر كتوقف الدغميره. عاد كندير زويته بلديه وزويته عادية شوية. هكا غادي ندير. غندير هادشي اللي بقى. انا سمحوا لي كنخدم يديا. ندير البصيله، واحد جوج ثلاثة البصيلات، وغادي نغطي عليه بالماء ونسد عليه الكوكوط. هي normalement خاص طنجره، ولكن عندي وحده راه مخدماها. غادي نديروه في الكوكوط ونزيد شوية ديال الزعفران الحر. ندير واحد الشعيرات ديال الزعفران، بحال هكا. وغادي ندير عليه الماء وغادي نسد عليه الكوكوط ونخليه يطيب. من بعد ما طاب لينا اللحم غادي نوريكم الطريقة كيفاش التقديم. بسم الله. بالصحة والراحة، وتسمح لينا المراة اللي كتوحم.